اللهم ارحم شيخنا رمضان. اللهم اغفر له. اللهم ارحم شيخنا رمضان. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النار. اللهم باعد بينه وبين عذاب القبر كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارفع درجته في المهديين. اللهم ارفع درجته. اللهم تقبله شهيدا. اللهم تقبل